السلام عليكم. ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزيرسيس في الموفمون ديال لي بروجيكتيل. ان شاء الله غادي نبداو نقراو لونس ديال ليكزيرسيس ونحاولوا نجاوبوا على هاد ليكزيرسيس. قلنا هنايا قالك 7 pistes صافي est formé d'une partie rectiligne A', B', inclinée d'un angle bêta. Ça va par rapport à l'horizontale. يعني هاد لا بيست اللي غادي نشوفو هنايا تيعطيونا لي بارتي اللي فيها. قالك اول حاجه قالك لا بارتي ريكتيلين A', B', incliné واحد لو بلان incliné صافي d'un angle بيتا par rapport à l'horizontale. يعني جينا نشوفو هنايا كاين عندنا لا بارتي الاولى اللي هي سموها A', بيتا B'. صافي مالها انكليني وراه تدير لنا واحد لونغل صافي بيتا مع لوريزونتال صافي. ثاني حاجه قالوا لنا دان ترومبلان B', C' سيركولير فيها B', C' في الشكل عندنا هنايا B', C' يعني واحد عندها واحد المهم سيركولير واحد ترومبلان سيركولير. اش قالوا لنا هنايا دين زون دا تيريساج بي بلان اي هوريزونتال فيغور صافي. الا جينا نشوفو هنايا نشوفو لو بلان هنايا بي الا واش غادي نشوفو هنايا غادي وصلنا لهاد لو بوين سي هنايا فاش يكون سي بريم وغادي يدير لنا واحد لا شوت صافي. اش غادي ندير هنايا قالك دون توت ليكزيرسيس قالك لي فروتمون سون نيغليجي يعني نحاول اي كلمه هنايا سميتو سطر عليها لي فروتمون sont négligés. Il étudie des mouvements de centre d'inertie G et réalisés dans leur référence terrestre considérant comme galiléen. On va dire galiléen. Les données. L'angle bêta égale 10 degrés. L'intensité de pesanteur G égale 10 mètres par seconde carré. La masse du système S, M, c'est 105 kg. Ça va? أشدنا هنايا ولا نعاود نشوفوا هاد الشكل اللي عندي هنايا يعني فيه بزاف ديال لي بيست يعني 3 ديال لي بارتي صافي. لا بارتي الاولى كي دايره واحد لا بلان ريكتيلين اللي هو انكليني بواحد لونغل صافي بيتا افيك لوريزونتال. عندنا واحد ترومبلان B', C'. ومن بعد عندنا واحد تنقول واحد زون دو تيريساج يعني ديال القفز صافي. اللي هنايا المهم كاين فيه واحد لو بلان سماوه هنا داك لو بلان بي. يعني هنايا حيت بغينا نديرو هنا ليتود يعني دي نلقاو 3 بارتي ولا او موان بعدا 2 بارتي. المهم غادي نكملو ليكزيرسيس نشوفو واش عطاونا. رجع لهنا ليكزيرسيس قالك ايتود دو موفمون سور لا بارتي A', B'. صافي يعني غادي نديرو ليتود ديالنا هنايا في هاد لا بارتي A' حتى ل B'. يعني ليتود ديالنا غادي تكون هنا في هاد لو بلان كيداير هوريزونتال. اش قالوا لنا هنايا ماشي بلان هوريزونتال ولكن واحد البلان انكليني بواحد لونغل بيتا افيك لوريزونتال. قالك étudier de mouvement sur la partie A', B'. قالك à un instant choisi comme origine des dates t égale 0 et que le système S s'annonçait sans vitesse initiale. الحوايج اللي ضروريه يعني بلي كونديسيون انيسيال اللي عطاونا هي sans vitesse initiale اللي لا فيتاس ديالو à l'instant t égale 0 égale 0. غنكتبها من هنايا يعني v à l'instant t égale 0 égale 0. Ça va? D'une position où le centre d'inertie G est confondu avec le point A. يعني à l'instant t égale 0 فين غادي نلقاو هاد لو سيستيم يعني داك لو سونتر دينيرسي ديال هاد لو سيستيم غادي يكون في لو بوين A. Ça va? Donc le système est soumis au cours de son mouvement sur la partie A', B', à la réaction du plan incliné. يعني اول حاجه ولا المهم شنو هما لي فورس اللي تيتابليكاو عليه. كاينه لا رياكسيون ديال لو بلان انكليني صافي. سون فروتمون علاش حيت راه في الاول قلنا ها هي لي فروتمون سون نيغليجي صافي دون توت ليكزيرسيس. يعني هنايا راه سون فروتمون باش ما ننساهاش شكون اللي قالها لنا هما في لي دون. يعني غادي نكتب هنا لا رياكسيون دو بلان خصنا نبقى رددين ما بين واش افيك فروتمون ولا سون فروتمون. في هاد الحالة على حسب ليكزيرسيس راه سون فروتمون صافي. قالك à son poids et une force motrice F صافي. à son poids يعني حتى لو بوا ديال هاد لو سيستيم ها هو وكذلك une force motrice F constant صافي. كاينه حتى واحد لا فورس اخرى اللي هي F
constant. Dans la ligne d'action est parallèle. Et nous avons la force F. Il a petit dans la ligne d'action est parallèle à la trajectoire de G. Et le sens est celui de mouvement. يعني le sens ديال هاد F غادي يكون هو le sens de mouvement. صافي ونفس القضيه بالنسبه لا ديريكسيون ديالها غادي تكون باراليل على تراجيكتوار يعني تكون باراليل ا بريم بي بريم. Donc on choisit un repère d'espace AI. إلا شفنا هاد لو repère فيه هنايا لوريجين ديالو هو لو بوين A. يعني هاد لو بوين A راه هو لوريجين ديالها. شنو هو المعنى ديالها؟ يعني x A راه إيكال 0 حيت هي لوريجين ديال لو repère. صافي parallèle à A prime B prime. Figure 1 et on repère la position de G par son abscisse. يعني فاش يكون هاد لو سوليد ولا هاد لو سيستيم تيتحرك هكا شنو هي الحاجه اللي تتغير بالنسبه لو بوين جي راه تيبقى يتغير لا لابسيس ديالها. يعني غادي نروبيري واش قلنا هنايا on repérait la position de G son abscisse X. صافي غنشوفو دابا بالنسبه لا كيسيون الاولى اش قالنا هنا. نحاول قريت لي دوني مزيان باش يلا اش قالنا هنا. En appliquant la deuxième loi de Newton, montrer que l'expression de l'accélération à G de mouvement de G I à G égale F sur M plus G sinus ديال بيتا. يعني باش نديرو لا ديمونستراسيون ديال هادي باش ابليكي لا دوزيام لوا دو نيوتن خصني ضروري اول حاجه نمشيو نقلبوا على لي فورس ابليكي على البيلون لي فورس. يعني اش غادي ندير هنايا شوف راه تنحاولوا نرسموا هذاك الشكل ديالنا اللي خرجته انا هنايا. اول حاجه غادي نبدا بها هنايا لو سيستيم اتوديي صافي بالنسبه لا بارتي الاولى يعني الموفمون سور لا بيست ا بريم بي بريم. بقى عاقلين عليها مزيان. يعني ليتود دابا اللي تنديرو هنا ما بين ا بريم و بي بريم صافي. بغينا نابليكيو دوزيام لوا دو نيوتن. قبل ما نابليكي دوزيام دو لوا دو نيوتن المهم لا كيسيون 1 صافي ها هي 1 غادي نشوفو لو سيستيم étudié صافي هو لو سيستيم اس. ثاني حاجه غادي نشوفو بيلون دي فورس. الا عقلتو في لانونس ديال ليكزيرسيس واحد لابارتي راه عطاونا شنو هما لي فورس اللي تيتابليكاو على هاد لو سوليد. يعني خصنا ضروري نردو البال لهاد لي فورس اللي هما كاين بي اللي هو لو بوا صافي كاين ار كتبوا لنا الرياكسيون ديالاش دي بلون انكليني صافي. بين قوسين غادي نشوف واش كاينين لي فروتمون ولا ما كاينينش. راه عندنا سون فروتمون صافي. باقي شي فورس اخرى ولا مباقياش؟ باقيه اللي هي اف وراه سماوها لنا لا فورس موتريس صافي. نكتبوها هنايا فورس موتريس يعني بحال تنقول هنا راه عندنا هذا الموتور يعني ديك لا فورس اللي تيعطيها لنا داك الموتور باش يتحرك هذا لو سوليد موتريس صافي. يعني عندي شحال من فورس هنايا كاينين عندي 3 ديال لي فورس. قبل ما نمشي نابليكي دوزيام لوا دو نيوتن غادي نمشي ندير لهم لي كومبوزون ديال هاد لي فورس صافي ولا البروجيكسيون ديال هاد لي فورس في هاد لو روبير صافي. يعني اش غادي ندير هنا باش نحاول نرسمهم بالنسبه لهاد لي فورس. الا جينا نرسموهم يكون عندي هذا شنو هو من السونتر ديال لي تنبداها فيغ لو با اللي هي لو بوا. بالنسبه لا رياكسيون ديال لو بلون هنايا سون فروتمون يعني كيفاش غادي تكون لا رياكسيون غادي تكون بيربونديكولير على هاد لو بلون اللي تنسميوها ار ان. غادي نكتب هنايا ار صافي. اللي باقي عنده شي مشكل هنايا ولا شي حاجه خصو صراحه ضروري يعاود يرجع لنا الاخر يرجع للدرس راه شارحينو في الموفمون صافي سور ان بلون كاين البلون انكليني و بلون هوريزونتال. يعني هذاك هو الدرس اللي غادي صافي. وغادي نشوفوا لا فورس الثالثه اللي هي لا فورس الكترو موتريس صافي. لا فورس موتريس صراحه لو بوين مناش غادي نبداو ما عطاوهاناش تمايا باش نتفاهموا عليها ولكن عطاوناش بالنسبه لا ديريكسيون غادي تكوناش باراليل ديال ا بريم بي بريم وعطاونا في لو سونس ديال الموفمون. هذا غادي نرسمها كاين من لو بوين مناش غادي نبدا ما عرفتش ما قالوهاش هما ولكن غادي نبدا من لو سونتر دينيرسي. المهم هو عارف لا ديريكسيون ديالها وعارف لا لو سونس ديالها. يعني كاع رسمتيها هنا ولا هنايا حيت دير لها البروجيكسيون ما غاديش ياثر على البوين داكسيون ما غاديش تاثر لنا على ديك لي بروجيكسيون
صافي. غادي نمشي للبي، صافي. نشوف بي اكس وكذلك بي ايكغيك، نشوف كل وحده شحال تتساوي لنا. نشوفو كذلك اش لا رياكسيون ديال لو بلون، نشوفو ار اكس شحال تتساوي ار ايكغيك شحال تتساوي. واخر حاجه غادي نشوف هنايا لا فورس موتريس، يعني غادي نشوف اف اكس وكذلك اف ايكغيك. المهم انا تنسقط هنا على او اكس ولا او ايكغيك، واخا صراحه هما هضرين على او اكس حيت هما راسمين هما ا اكس، ولكن تنزيد انا ا ايكغيك في حاله احتاجيتي. علاش انا تنخدم هاد الخدمه تقدر تحتاجها من بعد ولا شي حاجه، ما احتاجيتيه صافر ما تلقاش شي اشكال. غادي يكون هذا هو او ايكغيك لا ايكغيك. ها صافي. نبداو لي بروجيكسيون ديالنا بالنسبه للبي. بي اكس في لي بروجيكسيون ديالو قلنا غادي نديروهاش واحد لا دغوات اللي غادي تكوناش تدوز من هاد ليكستريميتي و تتكوناش با بيربونديكولار او اكس، غادي تعطينا هي هادي. شنو هي هادي؟ غادي تخرج لنا هادي هي بي ايكغيك، صافي. وغادي تكون غادي لنا لا فليش ديالها لتحت، وغادي نرسمو واحد لا دروات تيدوز من لوريجين و تيكوناش باغاليلا او اكس، غادي يكون هو هذا. وغادي يخرج لنا هنايا واحد تريونغل ريكتونغل، صافي. بي ايكغيك وهنايا بي اكس. صراحه اللي عنده مشكل هنايا في هادشي ديال لي بروجيكسيون، راه الدرس الاول اللي كنا بدينا تلقاو في لاشين تمايا، رجع عاوتاني ضروري يرجع يشوف هاد لي بروجيكسيون، صافي. بالنسبه لهاد اللونغل هادي ما بين بي ايكغيك و بي غادي تكون هي هادي اللي هنايا بيتا، غادي نكتب هنا شحال بيتا. بالنسبه لبي ايكغيك اش تمثلنا البيتا راه هي المحاذي، وبالنسبه لبي اكس اش تمثلنا البيتا هو المقابل. يعني بالنسبه لبي اكس ها لا فليش ديالها غادي تكون في هاد الجهه، يعني بي اكس شحال اللي تساوي لنا هنايا هي بي الوتر اللي هو بي سينوس ديال اش ديال بيتا. نرد البال واش ندير السينوس ولا ندير الكوس. وبالنسبه لبي ايكغيك هي بي كوس ديال بيتا. خصنا نردو البال هنا لوسين بي اكس غاديه مع او اكس غادي تكون بلس، بي ايكغيك مع او ايكغيك غادي تكون اش موان، حيت راه لو سونس اوبوزي. نمشي ل ار اكس. الا شفتو هنايا ار على او اكس راها بيربونديكولير، يعني غادي تعطينا ار زيرو. من الاحسن نبقى نزيدو نكتبو هنا ار بيربونديكولير او اكس. وهنا غادي تعطينا ار علاش؟ حيت ار راها باغاليلا او اكس، باغاليلا او ايكغيك ماشي او اكس. بالنسبه لاف دو اكس صافي، لي بروجيكسيون ديال اف سور او اكس، شوف لنا اف كي دايره مع او اكس يعني سون باراليل، يعني غادي تعطينا اش هي اف كار اف باراليل مع او اكس و ميم سونس، صافي. وبالنسبه لاف سور او ايكغيك غادي تعطينا زيرو، علاش؟ حيت راه اف راها بيربونديكولير او ايكغيك. وحنا جبنا لي كومبوزون ديال هاد لي فورس. اش غادي ندير هنايا؟ d'après la deuxième, d'après la deuxième loi de Newton, هي لا سوم ديال لي فورس اكستيريور، صافي. تيساوي لنا تندير هنا واحد الفيكتور ام مضروبه فاش في اج. بالنسبه لهذا راه ماشي ساليت فيه، ولكن صافي يعني درت فيه لي بروجيكسيون. علاش تنقول الشكل؟ باش ترسم فيه لي فورس، ترد البال هاد الريبريزونطاسيون ديال لي فورس خصك ترسمها مزيان باش يخرجوك هاد لي كومبوزون صح. الا غلطتي في الريبريزونطاسيون غادي يخرجوك لي كومبوزون فيهم شي اشكال، صافي. من بعد الا احتاجيتو نعاود نشد هاد الشكل، يعني اش عندي هنايا؟ يعني لا سوم ديال لي فورس اكستيريور ايكال ام ا جي اللي هما بي. نعاودو كل نشوفو هاد لي فورس ار plus F égale M à G par la projection. Par la projection sur OX. غادي نلقاو هي PX plus RX plus FX تساوي لنا M à X، صافي. اش غادي تعطينا هنايا في التالي؟ بي اكس شحال لقينا فيها؟ هي بي سينوس بيتا. بالنسبه ل ار اكس لقينا فيها زيرو يعني بلس زيرو. بالنسبه ل اف اكس لقينا فيها يعني بلس اف ايكال ام ا جي، صافي. على حساب لا كيسيون ام ا جي، ا جي ولا ا جي اكس، حيت هنايا بحال غادي نلقاو. يعني اش غادي نلقاو هنايا في التالي؟ حنا بغينا نخرجو ا جي، الوغ ا جي
واش غادي ندير هاد ام نقسم كلشي على ام باش نحيد هاد ام هنايا اللي تعطينا هي بي سور ام سينوس بيتا بلس اف سور ام ايكال بي سور ام غادي نختزلو بواحد الام اللي تعطينا هي جي سينوس ديال اش بيتا بلس اف سور ام وهادي هي اللي بغاو. دونك اج اللي هو لاكسيليراسيون راه تيساوي لنا اف سور ام ها هي بلس جي سينوس بيتا. يعني اي واحد يعرف يشوف لي فورس نسيت ابليكاو هنايا ما ينسى حتى شي فورس وتيعرف يدير لي بروجيكسيون مزيان صافي راه ما غاديش يلقى الاشكال. ابليك الدوزيام لوا دو نيوتن ما غاديش يلقى كاع شي مشكل صافي. اش غادي نديرو في لا دوزيام كيسيون؟ بروميير كيسيون هادشي اللي بغاو اش جي. بالنسبه لا دوزيام كيسيون قالك لا courbe de la figure 2 يعني هاد لا courbe représente les variations de la vitesse instantanée vg de centre d'inertie g en fonction de temps. يعني شي مثل هذا لا فيتاس ديال ديال لو سونتر دينيرسي ديال هذاك لو سوليد اس صافي en fonction ديال دو تي. اش قالنا هنايا في لا كيسيون دونك اون اكسبلواتون سيت كورب trouver la valeur de l'accélération ديال اج جي. حنا الا جينا نشوفو هاد اج جي يعني في جي en fonction de t est une fonction h linéaire. يعني اش ندير d'après h la figure 2 on observe que la variation de Vg en fonction de t est une fonction h linéaire. alors l'expression ديالها راه معروف يعني واحد لا فونكسيون لينيير ها كيفاش تكتب لنا يعني في جي غادي تساوي لنا واحد لو كا مضروبه فاش في تي وهاد لو كا تيتسمى لنا هو لا بونط ولا لو كونفيسيون ديريكتور. انت نقولوا هو المهم هو واحد الفونكسيون لينيير صافي. يعني اش غادي ندير هنايا باش نجاوب على لا كيسيون الثانيه وتلعب حتى على الطريقه ديال الكتابه صافي باش ما نبقاوش ننساوها. انا غادي ندير هنايا باش نجاوب هنايا دابخي اش اللي هو الا رديتي البال هنايا هو راه في لا كيسيون راه صيفطك لا كورب حتى الا ما صيفطكش خصك ديما تشوف واحد لا كورب فاش عندك في ليكزرسيس خصك تشوف فيه تعرف تقرا تشوف فيه تعرف شنو هما الحوايج اللي ممكن تجبد منه صافي. دابخي اش la figure 2 on observe que la variation ديال la variation ديال Vg la vitesse en fonction de t est une fonction h linéaire. طبعا الا كانت واحد لا فونكسيون لينيير الوغ يعني ممكن نكتبها في جي في جي دو تي ايغال كا فوا تي افيك هاد كا غادي نمشيو نحسبوه. كيفاش نديرو نحسبو كا اللي هو لا بونط ديال هذا يعني تنمشيو لهنايا لا كورب وتنختارو واحد البوين ونهزو لها لوردوني ديالها ونقسمو على لابسيس. البوين اللي باينه هنايا صراحه مزيان هي هادي لوردوني ديالها هو 9 اللي هو نشوفو لي زونيتي مابقاوش نساوهم متر بار سكوند ولا سقطنا دي نلقاو 2 باش بالسكوند يعني كاش غادي يساوي لنا هي 9 سور 2 ايغال 4.5 صافي. بالنسبه للونيتي حيت هذا راه عندنا متر بار سكوند وقسمتي على السكوند يعني غادي يعطيك متر بار سكوند كاري والمتر بار سكوند كاري هي واحد لونيتي ديال لاكسيليراسيون. دونك la vitesse Vg de t égale 4,5 مضروبة فوا t صافي. حيت هادي فواحد فونكسيون لينيير احنا كتبنا لها ليكسبريسيون ديالها كيفاش غادي تكون حيت مشينا حسبنا كا من هاد ليكسبريسيون مشينا عوضنا كا. هما في لا كيسيون اش بغاو لنا اج في الدرس حنا اش عارفين ان ودي حيت تبغي لاكسيليراسيون راه هو لا ديريفي ديال الفيتاس. داكشي اللي غادي ندير هنايا صافي. داكشي اللي غادي ندير انا هنايا غادي نمشي ندير اش الوغ ولا دونك اج جي اللي هي لاكسيليراسيون تتساوي لنا لا ديريفي ديال في جي هي ديال دي تي ديال 4 نعوضو في جي حسبناها 4.5 تي ولا درنا لا ديريفي تعطينا هي 4.5 يعني 4.5 تي لا ديريفي ديالها هي 4.5 متر بار سكوند كار. وحنا لقيناش لاكسيليراسيون
هما الصراحه راه ما قالولناش لنا شي حاجه، قالك دوز حسب شي حاجه اخرى، ولكن انت كفيزيسيان خصك ترد البال لهاد القضيه. هاد لا فالور اللي لقيتي راها ديفيرون ديال زيرو، بعدا ايكال كونستون هي الاولى يعني ما تتفارياش، و ديفيرون زيرو يعني نقدر نزيد هنايا الوغ لا ناتور صافي دو موفمون. هما ما سولوكش على هاد القضيه، ولكن راه مزيان بان الواحد يزيد دو موفمون rectiligne et varié uniformément. هي varié uniformément. علاش؟ حيت لاكسيليراسيون اللي لقيناها كونستونت ديفيرون ديال زيرو. وهذا هو غادي يكون سالينا لا كيسيون الثانيه. بغاونا لا كيسيون الثالثه. اش قلنا في لا كيسيون الثالثه؟ قالك ديدويغ لانتونسيتي اف دو لا فورس موتريس. تيقول لي ديدويغ صافي يعني راه ديجا خدمت شي حاجه ومنها غادي نمشي نجبد هادشي اللي قالوا لنا هنايا. شنو هما في لا كيسيون الاولى؟ شنو هي لا غولاسيون اللي خرج لنا؟ يعني دابا لا كيسيون 3 يعني 1 3 يعني اون اش جي اللي هو لاكسيليراسيون تيساوي لنا اف سور ام بلس جي سينوس بيتا. حنا في هاد ليكسبرسيون هادي اش بغينا نخرجو اف صافي. اش غادي ندير انا هنايا؟ ندي هادي من هنا تعطينا اف سور ام وما حركتهاش، هي اف سور ام، وهادي تمشي للجهه اخرى تعطينا هي ا جي موان جي سينوس بيتا. الوغ اف شحال دي تعطينا ام اللي كاينه تمشي نديوها للفوق يعني هنا مقسومه، خصنا نضرب كلشي في ام يعني ام ا جي موان جي سينوس ديال بيتا. الوغ شحال عندنا بالنسبه لام؟ لا فالور اللي عطاونا بالنسبه لام هي 190 كيلوغرام يعني ما عندي ما نحول فيها. بالنسبه ل جي لقينا فيها 4.5 في لا كيسيون اللي ديجا فات هي اللي حسبنا فيها جي موان جي يعني موان 10 فوا سينوس ديال بيتا. بالنسبه لي دوني بالنسبه للبيتا راه عطاونا هي 10 صافي دوغري. الا جينا نحسبو هادي غادي نلقاو فيها تقريبا هي 525.06 نيوتن صافي. يلا غادي ندوزو لا كيسيون اخرى. اش قلنا في لا كيسيون اخرى؟ قالك écrire l'expression numérique de l'équation horaire x de t de mouvement de g. بالنسبه لا كيسيون 4 تنبغي نجبد x de t. شنو هي الحاجه اللي خصها تكون عندي باش نجبد ليكسبرسيون ديال x de t؟ لا فارياسيون ديال x en fonction de t. يعني الا عندي ليكسبرسيون ديال لا فيتاس صافي فيتاس انستونطوني. حنا اش عارفين في لا كيسيون اللي ديجا داز ابارتير ديال هاد لا كورب ان في جي اون فونكسيون دو تي شحال لقينا؟ ان في جي تتساوي لنا 4.5 مضروبه فاش في تي. وحنا اش عارفين في الكور انه دي هاد في جي راه تتساوي لنا ديت اكس على شحال؟ على ديت هي لا ديريفي ديال ديت اكس على ديت تي. اش غادي ندير هنايا؟ باغ انتيغراسيون ديال في جي يعني هاد الاكسبرسيون نديرلو غادي نديرلو لانتيغرال صافي. on trouve x de t يعني x de t ندير 4.5 فوا t بالنسبه للانتيغرال ديالها هي 4.5 كونستون غادي تبقى و t لانتيغراسيون ديالها هي t كاري سور 2 اللي هو هاد الكونستون فوقاش ما تندير لهاش انا البريميتيف فاش يكون فيها البرودوي مع t. وإلا كانت فيها كمثال كونستون معزوله بوحدها خاصك ضروري دير لها حتى هي البريميتيف ديالها بلس x à l'instant t égale 0 يعني نقدروا نكتبوا لها x 0. وهنا غادي نرجعوا هنايا x à l'instant t égale 0 شكون بوين فاش كان على حسب ما قالوا لنا à l'instant t égale 0 راه كان كونفوندي افيك لو بوين a و a تتمثلنا بالنسبه لهذا راه هي لوريجين ديال هاد لو روبير يعني x a راه قلناها شحال تتساوي لنا هي 0 x a نحشر حتى قبيلات نشوف كتبتها هنايا بالنسبه ل x a راه هي 0 صافي. علاش؟ حيت هي لوريجين ديال هاد الروبير يعني اش غادي تكون عندي هنايا هادي نكتب لها هكا x à l'instant égale 0 اللي هي x a يعني 4.5 فوا t كاري سور 2. حنا لقينا اش ليكسبرسيون ديال x دو t. هما راه قال لنا تمايا الا قريتي مزيان راه قالك ليكسبرسيون اش باش تفهموا مزيان قالك ليكسبرسيون نيميريك باش تبقى ترد البال ماشي ليترال
numérique. اش قلنا في la question 5 دوزو la question 5 sachant que AB égale 36 mètres. Donc déterminer l'instant TB de passage de G par le point H B. إلا رجعنا لهنايا هاد لو سوليد اس هنايا ها هو صافي بدلناش لو موفمون من لو بوين ا بسون فيتاس انيسيال ولكن ها هو دابا بقات يدير لنا واحد لو موفمون هنايا صافي على حسب اجير لقينا فيه 4.5 بوزيتيف لقينا انا لاكسيليراسيون بوزيتيف يعني غادي تكون هاد غادي تكون هاد الموفمون غادي يكون اكسيليري صافي قالك كيفاش غادي وصلنا لو بوين بي شحال غادي تكون ادو شنو هي لانستون فاش غادي وصلناش لو بوين بي شنو هي لانستون تي بي هو فوقاش بدلنا في لو بوين ا لانستون تي غا زيرو وفوقاش غادي وصلنا لتي بي ما غاديش تكون زيرو غادي تكون واحد لانستون يعني شنو هي هاد لانستون تي بي واش عاطينا هما هاد لا ديستونس اللي عطاونا قالوا لنا هاد لا ديستونس كامله شحال تساوي لنا هي 36 متر يعني كيفاش غادي ندير نجبدها غادي نوتيليزياش غادي نحاول نوتيليزي هاد ليكسبرسيون ديال ليكواسيون او اف صافي كيفاش غادي ندير اوتيليزيها اش غادي نكتب هنا اوناش باش تفهموا اون ا بي اول حاجه تكون فاهم هاد لا ديستونس شنو هي هاد ا بي راه هي 36 متر وإلا بغينا ندخلو لي كوردوني هنا غادي تكون هي اكس بي موان اكس ا ايغال 36 متر هذه فوقاش صحيحه فوقاش تكون صحيحه فاش تكون واحد لا فاش تكون باراليل فاش تكون هاد لا ديستونس باراليل مع او اكس كمثال صافي باراليل مع واحد لاكس انت الا شفنا ا بي راه باراليل مع من مع او اكس يعني راه شنو هي هاد لا ديستونس هي لابسيس هنايا ناقص لابسيس هنايا وهذا اكس اش عارفين عليه هو لوريجين يعني راه ايكال زيرو يعني اش غادي تبقى لنا ان اكس بي ايكالاش 36 متر صافي حنا دابا اش عارفين هنايا هاد لو بوين بي اش عارفين عليها على حسب هادشي اللي كتبت هنايا راه عارف عليها لابسيس ديالها لابسيس ديال لو بوين بي تيساوي لناش 36 وهذا هو باش خصك تكون ضروري فاهم هاد لي زيكواسيون اللي تكون تتخرج تكون خرجتي اما لا فيتاس اون فونكسيون دو تي ولا لابسيس اون فونكسيون دو تي حتى دابا في هاد ليكواسيون الا كنتي عارف لابسيس راه ممكن تجبد هاد تي وإلا كنتي عارف تي راه ممكن تجبد لناش اكس على حسب ما عطاوناهم حيت عطاونا ابي تتساوي لنا 36 ابارتير ديالها خرجت انا اكس بي راه تتساوي لنا 36 متر يعني انت راك عارف لابسيس وبغيتي تخرج تي صافي هذه هي اللي خصك تبقى تمشي بها يعني اش غادي ندير هنايا الوغ غادي نكتب اكس بي راه هي اكس ا لانستون اش ا لانستون تي بي شنو هي اكس بي يعني اكس في لانستون تي بي اكس بي لقينا فيها هي 63 غادي نعوض اكس بي وشنو هي اكس ا لانستون تي بي على حسب هاد لا غولاسيون عندنا اكس ا لانستون تي تتساوي لنا هياش 4.5 مضروبه في تي كاري على جوج الى هنا حيت عندي اكس بي عندي هنا تي بي يعني تكون هناياش تي بي شكون اللي تيبقى لي هنايا الحاجه اللي ما معروفاش هي لانستون تي بي اش غادي ندير هي 63 نضربها في جوج ونقسم على شحال 4.5 ايكالاش تي بي كاري صافي الوغ تي بي ايكال لا راسي ديال 36 فوا 2 سور 4.5 ونجيو نحسبوا هاد لا فالور ونشوفوا شحال ندير نلقاو الا مشينا حسبنا هاد لا فالور تقريبا غادي نلقاو فيها هي 4 سكوند صافي اش غادي ندير عاوتاني دابا غادي نمشي لا كيسيون اخرى يعني دابا بعدا اش عرفنا باش تفهموا ان هاد لو سوليد في الكرونو هنايا مكتوب عندنا لانستون فاش دار لو ديبار ديالو غادي يكون مكتوب في لو كرونو 00 فاش غادي وصلنا لهنايا في هذاك الكرونو اللي كان مكتوب هنايا لانستون تي غال 0 في لو بوين ا 00 في لو بوين بي غادي يكتب لنا 4 سكوند يعني باش يمشي لنا باش يقطع لنا هاد لا ديستونس كامله شحال ديال الوقت خصو يدير هو 4 سكوند صافي اش غادي ندير هنايا قال لنا نحسبوا لا فيتاس في لا كيسيون اخرى اش كان هنايا قال calculer la vitesse VB de passage de G par le point B يعني خصنا نمشيو نحسبوا لا فيتاس فاش وصلنا لو بوين بي نفس القضيه عندنا واحد لا غولاسيون ما بين لا فيتاس لو طون اللي هي جبناها في لا كيسيون 2 صافي لا كيسيون 2 اش كنا جبنا فيه بعدا نكتبوا هنايا لا كيسيون هنايا 1 5 هنايا 1 4 هنايا 1 6 بغاو لناش لا فيتاس في بي دون لو بوين بي غادي نكتب هنايا اون في
صافي في جي على لانستون تي شحال لقينا تتساوي هي 4.5 تي. هادي راه ملا جبتها راه لا كيسيون واحد جوج. صافي الوغ شناهي في بي؟ يعني في بي هي في جي على لانستون اش تي بي. صافي شناهي في بي؟ هي في جي بصح في لانستون تي بي. وشحال تتساوي لنا في جي على لانستون تي؟ راه هي 4.5 مضروبه في تي هنا في لو بوين تي بي. صافي ولا في لانستون تي بي. الا جينا نحسبوها هي 4.5 مضروبه فاش في 4 وغادي نحاولوا نحسبوها 4.5 مضروبه في 4 غادي نلقاو هي 18 المتر بار سكوند. ونفهمها هنايا اودي ان هاد لو سوليد هنايا ولا هاد لو سيستيم هنايا فاش كان في لو بوين ا لا فيتاس ديالو راه سون فيتاس انيسيال قال لنا في ليكزيرسيس يعني تتساوي لنا زيرو. ولكن فاش وصلنا لو بوين بي لا فيتاس ديالو على حسب ما لقينا هنايا غادي تكون هي 18 المتر بار سكوند. صافي يلا غادي نكملو هنايا هاد المسألة هنا لا كيسيون الأولى. من بعد فاش وصلنا هاد لو سوليد هنايا راه غادي يدير لنا لو موفمون ديالو هنايا فهاد بي بريم سي بريم وقال لنا هذا هنايا راه سيركولير. فاش قرينا لي دوني قبيلات لقينا واحد ترومبلان سيركولير. من بعد فاش غادي وصلنا هنا غادي وصلنا لو بوين اش سي. فاش وصلنا لو بوين سي الا شفت هنايا راه كتبوا لنا في سي يعني غادي ندير لنا واحد لا شوت هنايا ديال بحال واحد القذيفه ديال واحد البروجيكتيل. صافي غادي يدير هنا واحد لا شوت على حسب الشكل. انا كقراءة الشكل غادي يدير واحد لا شوت غادي يخرجنا بواحد لا فيتاس في زيرو. صافي هاد لا فيتاس راه تدير واحد لونغل مع هاد لو هوريزونتال تتساوي لنا الفا. صافي يعني هنا غادي نمشيو نديرو ليتيد ديالاش ديال الشوت ليبر. صافي ديال واحد البروجيكتيل. يلا نشوفو لانونس ديال ليكزيرسيس نكملو نشوفو واش قالو لنا. يعني la partie الثانية هنايا étudier de mouvement de G lors de la phase de saute. À un instant choisi comme nouvelle origine des dates. يعني فاش دي وصل لهنايا هذاك الكرون اللي كنا في الاول خدامين به ردوه للزيرو. صافي قالك لو سيستيم اس كيت لو ترومبلان اللي هو بي بريم سي بريم lors de passage de G par le point C. يعني فاش دي وصلنا هاد G دي وصلنا لو بوين سي avec une vitesse. صافي غادي واحد لا فيتاس قالنا فورمو ان اونغل الفا شحال تساوي لنا 18 دوغري. الا جينا شنو هنايا هاد لا فيتاس باش غادي يخرجنا من هاد الترومبلان راه هي في سي وتدير لنا واحد لونغل الفا. هاد الفا راه عطاونا هنا تساوي لنا 18 دوغري. صافي avec l'horizontal S retomber en une position. Savez, où le point G se confondait avec le point P. Donc, on suppose que le système ne soumet qu'un son poids au cours de cette phase. يعني اش قالوا لنا هنايا ان هذا لو سيستيم ne soumet qu'à son poids. يعني لو بوا بوحدو اللي كاين هنايا. صافي au cours de cette phase. قالك l'étude de mouvement est effectuée dans le repère orthonormé CIG indiqué sur la figure A. إلا مشينا لا فيغور A غادي نلقاو هنا هاد لو روبير لوريجين ديالو هو سي وهنايا اي وهنايا جي يعني اي ان و جي ان. اش قالنا هنايا في لا كيسيون قالك on appliquons la deuxième loi de Newton montrer que les équations différentielles vérifiées par les coordonnées ديال x de g ou y de g de centre d'inertie G dans le repère OIG s'écrivant ainsi dit x على dt هي في سي كوس الفا و دي y على دي تي هي موان جي تي بلس في سي فوا سينوس الفا. يلا غادي نبداو هنايا الجويبه ديالنا هنايا. صافي على ديال هاد لابارتي يعني قلنا نابليكاو دوزيام لوا دو نيوتن في هاد لابارتي ونجبدو لي زيكواسيون ديفيرونسيال اللي تدفيريهم اكس دو جي و y دو جي. واش غادي ندير هنايا باش نقلب على هادو؟ اول حاجه قبل ما نبدا الصراحه نتعلم ديما فاش تكون عندي واحد البروجيكتيل قبل ما نبدا اي حاجه نجبدو لي كونديسيون انيسيال عاد نمشيو نخدم. بالنسبه لهاد لو سيستيم هنايا لو بوين مناش درنا لو ديبار هي لو بوين سي. هاد لو بوين سي اش غادي نديرو لها؟ نخرجوا لها لي كوردوني ديالها و لي كوردوني دو فيتاس فيها. يعني اش غادي ندير هنايا اكس سي شحال تساوي y سي شحال تساوي. دابا هادو تيمثلوا لنا بالنسبه لي من بعد هادو هما اللي تيتسمونا لي كوردوني انيسيال غادي نحتاجو. الا جينا اكس سي و y سي هما ديال البوزيسيون
يعني هاد السياشة تمثلنا هي لوريجين ديال هاد لو روبير، ولا كانت هي لوريجين ديال هاد لو روبير يعني اكس ديالها و ايكغيك ديالها غادي يساوي لنا 0 0. وثاني حاجه اللي نمشيو نجبدو هما لي كونديسيون انيسيال ديالاش ديال لا فيتاس. فاش انيسيال لا فيتاس انيسيال عندنا هنايا في سي، غادي ندير هي في سي اكس و في سي ايكغيك. باش غادي نجبد هاد لي كوردوني ولا لي كومبوزون ديال لا فيتاس انيسيال بنفس الطريقه اللي درنا فاش تنبغيو نديرو لي بروجيكسيون ديال لي فورس. غادي نجي لهنايا صافي لهاد اكستريميتي غادي ندير لوهاش واحد لا دروات باس باغ هاد اكستريميتي وغادي يكون بيربونديكولار على او اكس. ونمشي عاوتاني لوريجين ورسم واحد لا درواتاش تيدوز من لوريجين و باراليل او اكس، يعني واحد تيكوناش باراليل وواحد تيكون بيربونديكولار. في هاد لانترسيكسيون ديالهم جوج تيخرجوا لناش واحد تنقولوا واحد تريونغل ريكتونغل. اللي خصنا نفهموا هاد لي دروات اللي رسمنا هاد الضلع هذا يكون تيمثلناش، حيت غادينا مع او اكس راه هو في سي اكس، وهذا شو سمينا لا فليش، وهذا اللي هنا راه تيمثلنا في سي ايكغيك. وتنشوف واش مقابل ولا محادي بالنسبه لهذا في هذا تنقولوا في هذا التريونغل. بالنسبه لفي اكس بالنسبه لالفا راه محادي، يعني راه غادي نخدموا بالكوسين، يعني تعطيناش هي في سي الوتر في سي الكوس ديال الفا. بالنسبه لفي سي ايكغيك بالنسبه لالفا راه مقابل، يعني هي في سي سينوس الفا. وخصنا نردوا البلاش بالنسبه لي سونس، لو سونس ديال او اي في سي اكس مع او اكس نفس لو سونس، في سي ايكغيك مع او ايكغيك عندهم ميم سونس، يعني غادي تكون بلس بلس صافي. عقل على هاد لي كونديسيون انيسيال راه غادي نبغيهم من بعد صافي. هاد لي كونديسيون انيسيال هنا راه غادي نحتاجوهم من بعد صافي، غادي نخدم بهم. علاه خرجتهم هما الاولى باش من بعد فاش نجي نكون بديت الخدمه نعاود نرجع ندير هاد لي بروجيكسيون بهاد الطريقه. واش غادي ندير هنايا حيت ما في لا كيسيون الاولى قالك الدوزيام ابليكي الدوزيام لوا دو نيوتن ونشوفوا نخرجوا لي زيكواسيون ديفيرونسييل. الا جينا هنايا لي فورس الا تخيلنا هاد لوصول اللي راسنا هنايا شنو هي لي فورس اللي تتابليك عليه؟ لا هي كاينه وحده اللي هياش لو بوا بي ها هو صافي. يعني اش غادي ندير هنايا لو سيستيم étudié هذاك اس بيلون ديال لي فورس. عندنا فورس وحده اللي هي البوا ديال اس. اش غادي نكتب هنايا دابخي اش لا دوزيام لوا نيوتن لا somme ديال لي فورس اكستيريور ايكال ام ا جي صافي. لا فورس الوحيده اللي عندنا هنا هي بي، يعني دي تعطينا بي تتساوي لنا ام فوا ا جي باغ لا بروجيكسيون سور او اكس كذلك او يكريك. اش غادي نلقاو؟ حيت هنا عندنا واحد الموفمون بلانيفيير صافي في واحد لو بلون، يعني خصنا ضروري نسقطو على او اكس ولا او يكريك. اش غادي نلقاو؟ كاين هنا اللي نكتبو هنايا سي لان لوريجين ماشي هو، ونكتبو هنا سي اكس واش سي يكريك بلاصه غادي نكتب سي صافي. اش غادي تعطينا الا مشينا لهنايا؟ شوفوا لنا البروجيكسيون ديال بي سور او اكس غادي يعطينا زيرو. المهم نكتب هنايا جوج الحوايج، نكتب بي اكس ايكال ام ا اكس و بي يكريك ايكال ام ا يكريك. بي اكس هي بي سور او اكس، الا سقطنا بي على او اكس اش غادي تعطينا زيرو، يعني غادي تعطينا ام فواش ا اكس ايكال زيرو. وبالنسبه لبي كي دايره مع او يكريك باراليل ولكن راه دو سونس اوبوزي، يعني غادي تعطينا هي موان بي ايكال ام فوا ا يكريك. في التالي اش غادي نلقاو هنايا؟ ان ا اكس ايكال زيرو، وغادي نلقاو هنايا شنا هي بي هي موان ام فوا جي ايكال ام ا يكريك. نختزلو هنا بالام، وفي التالي غادي نكتب دونك ا جي اللي هي لاكسيليراسيون فيها ا اكس لقينا فيها زيرو، و ا يكريك غادي نلقاو فيها موان جي. وحنا اش عارفين في الكور ان ا اكس راه هي ديت في اكس سور تي تي، وشنا هي ا يكريك هي ديت في يكريك سور تي تي. باش نلقى في اكس ونلقى في يكريك
يعني اش غادي ندير هنايا باغ l'intégration ديال ax واش اخر ay on trouve vx صافي شحال غادي تساوي لنا vx هي تنشدو هادي نديرو لها البريميتيف ديالها الزيرو بريميتيف ديالو هو واحد لو نومبر كونستون شنو هو لو نومبر كونستون قلنا ديما هي في 0 اكس صافي هي لا فيتاس انيسيال بصح لابسيس ديالها وهاد في ايكغيك شنو هي عندي موان جي بريميتيف ديالها هي موان جي تي بلس كونستون شنو هي هاد الكونستون في 0 ايكغيك هادي مع هادي منين تيجيونا من لي كونديسيون اش انيسيال وإلا رجعنا لي كونديسيون انيسيال ديال لا فيتاس اش عندنا في لا كونديسيون انيسيال الفيتاس عندنا في اي سي اكس هي في سي كوسينوس الفا وهذه هي في سي ايكغيك تساوي لنا في سي سينوس الفا اش غادي نلقاو هنايا دونك في اكس في ايكغيك ايكال في 0 اكس لا فالور ديالها هي في سي كوس الفا وبالنسبه ل في ايكغيك هي موان جي تي بلس في سي سينوس الفا صافي وهادو هما بجوج اللي خرجنا هنايا وحنا اش عارفين في الكور انه دي في اكس راه هي ديت اكس جي سور دي تي وشنا هي في ايكغيك راه هي ديت ايكغيك جي سور دي تي وهادو هما الحوايج اللي بغاو الا جيت تشوف هنايا اش بغاو ديت اكس على ديت تي شحال تساوي وديت ايكغيك على ديت تي شحال تساوي شنو هي ديت اكس على ديت تي راه هي لا فيتاس في اكس وشنو هي ديت ايكغيك على ديت تي راه هي ايكغيك دو تي يعني راه سالينا هنا لا كيسيون يعني نجي نكتب هنايا دونك l'équation différentielle vérifions par h x de g y de t ça fait vérifier par xg de t ou yg de t et وغادي نكتبهم هنايا ديت x sur ديت xg sur dt شحال لقينا في ديت x sur g هي في سي كوس الفا صافي وديت y g sur dt شحال لقينا فيها هي موان جي فوا تي بلس في سي سينوس الفا وحنا خرجنا جوج ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال صافي ندوزو لا كيسيون اخرى قالك l'expression numérique des équations horaires x de g y de g de mouvement de g s'écrivant ainsi وعطاونا هي x تتساوي لنا هاد لا فالور 19.02 تي و y g تتساوي لنا ناقص 5 تي كاري بلس 6.18 تي جا لا كيسيون قالك vérifie que la vitesse de g au point c et vc تتساوي لنا 20 متر بار سكوند اش غادي ندير انا هنايا صراحه هذا كيفاش غادي نجاوب على هذا هما ليكسبريسيون اللي عطاونا ديالاش ليكسبريسيون نيميريك ديال لي زيكواسيون اور انا اش غادي ندير غادي نمشي نقلب على ليكسبريسيون ديال لي زيكواسيون اور من هادشي اللي كتبت هنايا غادي نمشي نقلب على اكس دو جي و y دو جي وبهذيك لا كومباريزون اللي غادي ندير غادي نجاوب على هاد لا كيسيون اش غادي نكتب هنايا في لا كيسيون الثانيه نكتبو هنا اون عطاونا اكس جي دو تي شحال تساوي لنا ليكسبريسيون نيميريك ديالها هي 19.2 تي دي بالنسبه لاكس بالنسبه ل y جي دو تي تتساوي لنا عطاونا هنايا شحال هي موان 5 تي كاري بلس 6.18 تي صافي هادو هما جوج حوايج اللي عطاونا هنايا دابا اش غادي ندير انا هنايا وتبع مع مزيان غادي نمشي نجبد انا ليكسبريسيون ديال اكس جي و y جي وفي التالي داكشي اللي جبت انا نقارنو مع بعضو اوناش ديت اكس جي على دي تي لا كيسيون اللي ديجا هضرنا عليه صافي تتساوي لنا في سي الكوس ديال الفا و ديت في y جي على دي تي تيساوي لناش موان جي تي
بلس في سي سينوس الفا. اش غادي ندير انا لهادو باش نلقى اكس جي و ايكغيك جي؟ غادي ندير لهم البريميتيف صافي ولا لانتيغراسيون. يعني باغ انتيغراسيون انا غادي نجيب هنا واحد نبقى نكتب فيها. اش غادي ندير هنايا؟ باغ لانتيغراسيون ديال هاد في اكس مام مع هاد في ايكغيك اللي هما ديد اكس مع ديد ايكغيك. اون تروفاش on trouve l'expression ديال x de g و l'expression ديال y de g de t. يلا ونديرو البريميتيف ديال هادو هما كاينين. شحال عندنا هنايا؟ عندنا واحد لا كونستون في سي كوسينوس الفا لا كونستون، يعني البريميتيف ديالها شحال دي تعطينا؟ دي تعطينا هنا x g de t هي هاديك لا كونستون اللي هي في سي كوسينوس الفا، بصح غادي نضربوها فاش؟ في تي. وما ننساش لا كونستون اللي تنزيد اللي هياش اكس زيرو صافي. وبالنسبه لايكغيك جي الانستون تي شحال تتساوي لنا؟ عندنا ديد ايكغيك على ديد تي راه هي هادي نمشي نديرو لها البريميتيف ديالها موان جي تي. البريميتيف ديالها هي موان جي تي كاري سور دو صافي. في سي سينوس الفا راه كونستون هاد لو نومبر. البريميتيف ديالو هياش في سي سينوس الفا ونضربها فاش؟ في تي بلس ايكغيك زيرو. وضروري قبل ما نكمل نمشي نخرج هاد لي كونديسيون انيسيال هادو تنخرجهم بلي كونديسيون. ميمكنش انا نخليهم نبقى نخدم هادشي كامل وزيد باش نتهنا منهم نحيدهم. رجع لي كونديسيون انيسيال اللي كنا ديجا خرجنا ها هما ديال البوزيسيون، حيت هذا اكس و ايكغيك تيمثلوا لنا البوزيسيون، يعني خصنا نمشيو لي كونديسيون انيسيال ديال البوزيسيون. على لانستون تي ايكال زيرو لو بوين كانت هنايا، هاد لو سوليد كان هنايا. شنو هما لي كوردوني؟ اكس سي تساوي لنا زيرو، ايكغيك سي تيساوي لنا زيرو، يعني هادو بجوجهم تيساوي لناش زيرو. لي كونديسيون انيسيال شتو دابا لا صالحنا دي كونديسيون انيسيال خصني نعرف فين نوظف هذا ونعرف فين نوظف هذا. يعني اش غادي نلقى في التالي هنايا؟ دونك اكس جي دو تي ايكال ايكغيك جي دو تي ايكال هي في سي كوس الفا تي وهنايا موان جي تي كاري سور دو بلس في سي سينوس الفا تي صافي. وهاني خرجت دابا انا هادو. اش غادي ندير هنايا؟ غادي نشد واحد جوج غادي ندير لهم لا كومباريزون. هادشي اللي خرجت انا هنايا ها. يعني دابا الوغ اكس جي اللي لقيت انا شحال لقيت في اكس جي هي في سي كوس الفا فوا تي. وهما شحال عطاونا في اكس جي على حساب لا كيستيون؟ عطاونا لنا اكس جي تتساوي 19.02 تي، يعني هادي راه تتساوي لنا 19.02 تي، يعني هادي مع هادي متساويين. دونك اش غادي نلقاو هنا فاش غادي نختزلو بواحد تي؟ غادي نلقاو ان في سي كوس ديال الفا راه تتساوي لنا 19.02 صافي. الوغ في سي هي اللي بغينا نخرجو هي 19.02 مقسوم على شحال؟ على الكوس ديال الفا اللي هي 19.02 الكوسينوس و الفا راه عندنا فيها هي 18 دوغري. غادي نحاول نمشي نحسبو هادي صافي. نديرو شحال؟ 19.02 مقسوم على الكوس اللي هو ردوا البال الكالكول خصها تكون ضروري بالدوغري صافي واش ممكن تلقاها سميتو. وغادي نلقاو فيها تقريبا تتساوي لنا 19.99 اللي هي 20 متر بار سكوند. هادي بالنسبه للبيسي. يعني كيفاش حاولنا نجاوبو هنايا؟ ما كاينه زعما طريقه واحده، ولكن هذه هي الطريقه الصراحه اللي بسيطه. يعني كيفاش انا درت جاوبت عليها هنايا؟ حاولت انني نمشي نخرج ليكسبرسيون ديال اكس صافي وديال ايكغيك. علاش خرج ديال ايكغيك؟ حيت راه من بعد غادي نحتاجو، واخا انا من بعد اخر نمشي باكس ولكن راه ايكغيك من بعد غادي نحتاجو. وشديت لا كومباريزون ما بين داكشي اللي عطاونا وداكشي اللي كنت لقيت انا هنايا. وفي هذيك لا كومباريزون مشات خرجت لناش في سي شحال تلقى شحال لقينا فيها في التالي 20. نتمنوا تكونوا فهمتوا ليدي ديالي. دابا هذه باش نتفاهموا انا اللي جبتها من الدوزيام لوا دو نيوتن درت لي زانتيغرال جوج د المرات.
وهذه هما اللي عطاوها لنا اكس جي اللي عطاوها لنا. يعني فاش ندير لا كومباريزون ما بين هذه وهذه غادي نلقاو ان 19.02 راه هي في سي. يعني الا بغيتي في سي تدي كوسينوس الفا للجهه الاخرى، والفا راه عارفينها هي 18. صافي. يلا ندوزو لا كيسيون اللي جايه من بعد. بالنسبه لا كيسيون اللي جايه من بعد قالك اون كونسيدير كان صوت اي ريوسي سي لا كونديسيون سي بي سوبيريور ايكالاج 30 متر اي فيريفي. باش تكون هاد لو صوت اللي غادي يدير لنا هذا راه فيريفيي، خص هاد لا ديستونس بي صافي. هاد لا ديستونس من اس حتى ل بي خصها تكون سوبيريور ايكالاج 30 متر. جاوب في لا كيسيون اش قال لنا هنايا montrer que le saut effectué dans ce cas n'est pas réussi. يعني ماشي صحيحه. صافي. يعني اش خصنا نمشيو نبينو، خصنا نمشيو نحسبو هاد لا ديستونس سي بي وخصنا نلقاوها انفيريور 30 متر. ني با ريوسي يعني ما نجحتش. يعني داك ما نجحتش علاش؟ حيت هذيك السي بي غادي نلقاوها انفيريور 30 متر. كيفاش غادي ندير انا هنايا؟ فاش غادي طيح هاد لو بوين هنايا صافي نمشيو يلا نقلبوا على الطريقه ديالنا. يعني خصنا نمشيو نحسبوهاش لا ديستونس سي بي. يلا اش غادي ندير هنايا؟ رجع واحد القضيه هنايا ضروريه، هياش قبل ما نبدا خصني نكون عارف انك خرجتي واحد دي زيكواسيون. صافي. شنو هما هاد لي زيكواسيون؟ نعاود نكتبهم هنايا. عطينا اكس دو جي على لانستون تي ايكال بقينا هي 19 شحال صفر دو هما اللي عطاوهم لنا هنايا في ليكزيرسيس تي. وعندي كذلك اش اي جي دو تي تتساوي لنا شحال؟ هي القيمه ديالها هي موان 5 تي كاري بلس 6.18 تي. صافي. غادي نستغل الصراحه هادو بجوج باش مابقاش ننساهم، لان شحال واحد دابا تيبقى ينسى. لا ما ننساهمش، غادي نستغل هادو حتى في هادو هي اللي غادي تجاوب. كيفاش غادي ندير نخدم بيهم؟ هذه هي الحاجه اللي خصك تعلم كيفاش غادي دير تخدم بهادو باش تجاوب على لا كيسيون. قلنا حنا باش نجاوبوا على هاد لا كيسيون 3 ا غادي نكتب هنايا 3 ا. يعني قالك بين ان هاد لو صوت قالك مونطري كو لو صوت افيكتيي دون سو كا ني با ريوسي. يعني اش قلنا خصنا نديرو؟ يعني باش يكون ريوسي خص السي بي تكون سوبيريور ا 30 متر. حنا باش تبينو انه ني با ريوسي يعني خصك تبين لو كونتر ديال هادي. يعني غادي نمشيو نكالكيليو لا ديستونس سي بي. شنو هي لا ديستونس سي بي؟ هاد لا ديستونس سي بي راه هي اكس بي موان اكس سي. وإلا مشينا لهداك لو روبير اللي عندي هنايا صافي اكس سي راه هي لوريجين ديال هاد لو روبير. يعني شحال تتساوي لنا؟ هي زيرو. يعني شحال تتساوي لنا؟ هي اكس بي. تبع معايا مزيان هنايا. يعني الا بغيت لا ديستونس نتاع سي بي يعني خصك تمشي تخرج لنا اكس بي. صافي. وشنا هي اكس بي؟ الا رجعنا لهنايا ها اش نسالج. اكس بي هي اكس على لانستون تي بي هي اكس جي. هاي اكس جي على لانستون اش تي بي اللي تتساوي لنا 19.02 مضروبه فاش في تي بي. واش ناقص تي بي؟ هي ديك لانستون اللي غادي تكون عندنا ولا لانستون فاش غادي توصلنا هاد تنقولوا هاد غادي يوصلنا هاد السوليد لو بوين تي. صافي. هي لانستون داريفي ديال هاد لو سوليد او بوين بي. غادي وصلنا لو بوين بي يعني ديك لانستون فاش وصلت. يعني دابا شوف اش درت. سي بي راه تتساوي هي اكس بي موان اكس سي. اكس سي حيت عارفينها لوريجين ديال هاد لو روبير راه تتساوي لنا زيرو. يعني غادي نلقاو ان اكس بي ان هاد سي بي راه تتساوي لنا اكس بي. ولكن اللي خصني نفهم شنو هي اكس بي هو تنقولوا داك لابسيس في لو بوين بي. وحنا راه عندنا واحد لا غولاسيون ديال لابسيس راه عنده واحد لا غولاسيون بالتي. يعني الا كنت عارف لانستون فاش وصلت هذيك لو بوين لهذيك لو بوين لو سوليد وصل لديك لو بوين راه بنفس القضيه ممكن تخرج لناش. الا عرفتي لانستون راه ممكن تخرج لنا لابسيس. صافي. يعني اكس بي تتساوي لنا اكس جي على لانستون تي بي. وشنا هي لانستون تي بي؟ صافي. خصنا ضروري نمشيو نحدد هاد لانستون تي بي. الا رجعنا ليكزيرسيس واش عندنا لانستون تي بي؟ راه ما عندناش. يعني اش غادي ندير هنايا؟ ديما نوصيكم واحد القضيه ديما كترجع لو بوين بي. دابا الا رجعنا حنا لو بوين بي اش عارفين هادي لابسيس ديالها اللي هو اكس بي هو اللي بغينا نحددو ما عارفينوش. تي بي تتشوف لي دوني واش معطيين ما معطياش تي بي.
ولكن الا جينا نشوفو بي هنايا، الا سقطنا، شوف سقطها مزيان، يعني راه هادي خصك انت ترد لها البال. الا سقطتي شوف لو بوين بي البلاصه فاش جات، شوف حاول الا درتي لها البروجيكسيون سور او ايكغيك، يعني شحال تتساوي لنا زيرو. يعني اش معروف على لو بوين بي، راه عارفين عليها لو بوين بي راه معروف عليها ان ايكغيك ديالها تيساوي لنا شحال؟ زيرو. صافي. غادي نكتبو هنايا دابخي لا فيغور دو اش عندنا، اش غادي نكتب في هاديك لا فيغور دو، اش غادي نحاول نكتب هنايا ان ايكغيك بي ايكال زيرو. وباش نخرجو واش غادي ندير، حيت عندي انا ايكغيك، يعني خصني نكون فاهم هادو مزيان. الا عندي ايكغيك بي شحال تيساوي لنا زيرو، هاد لا غولاسيون ما بين ايكغيك واش و تي. اوغ ايكغيك بي شحال تتساوي لنا هي موان 5 تي بي كاري بلس 6.18 تي بي. صافي. يعني اش غادي ندير هنايا، ايكغيك بي شحال هي الزيرو. صافي. شحال تعطينا هي زيرو ايكال موان 5 تي بي كاري بلس 6.18 تي بي. نعملو هنا بواحد تي بي باش تبان مزيان، هي موان 5 تي بي بلس 6.18 شي كان مضروب في تي بي. يعني اش درت هنايا، عملنا بواحد تي بي، هذا مضروب في هذا ايكال زيرو، يعني واحد فيهم تيساوي لنا زيرو. الوغ دونك تي بي ايكال زيرو، يعني اما هادي ايكال زيرو ولا هادي تتساوي لنا زيرو، و موان 5 تي بي بلس 6.18 ايكال زيرو. هادي ما يمكنش تي بي تساوي زيرو. علاش؟ لان لو بوين فاش تنقولو دار لو ديبار ديالو هي لانستون ايكال زيرو، ما يمكنش يطيح في هادي وتبقى لانستون هي زيرو، خصنا يطلقنا داك الكرون. صافي. يعني شحال تعطينا هنايا موان 5. صافي. هي موان 5 تي بي ايكال موان 6. صافي فيرغول 18. يعني اش نلقاو ان تي بي ايكال هي موان 6,18 سور موان 5. الموان مع الموان مشات، يعني 6,18. صافي. سوما سور 5 ايكال 1,23. وهنا اش غادي نلقاو سكوند. دابا اش لقينا حنايا، اش خرجنا هنا، يعني بالنسبه لو بوين بي اش عارفين عليها لوردوني ديالها. ابارتير الا كنتي عارف لوردوني خصك ديما تدخلها لدماغك. الا كنتي عارف لوردوني راه ممكن تجبد، حيت كاينه غولاسيون ما بين لوردوني و لانستون تي، يعني راه ممكن تجبد لانستون تي بي، يعني ديك لانستون فاش وصلت لنا داك لو سوليد وصلنا لهاديك لو بوين، يعني ممكن تخرجها. صافي. وغادي نجي نكتب هنايا دونك سي بي اللي حنا من الاول ذكرناها شحال تتساوي لنا هي اكس بي اللي لقيناها هادي شحال تتساوي لنا هي 19.02 فوا تي بي. و تي بي حنا حسبناه في هاد لاكيسيون، في هادشي اللي درنا هنايا، يعني اللي لقى هي 19.02 مضروبه في تي بي. شحال عندي انا في تي بي؟ لا فالور اللي لقينا هي 1.23. وغادي نلقاو شنو هي اكس بي. شحال غادي نلقاو فيها الا درنا 19.02 مضروبه في 1.23، يعني غادي نلقاو هي 23.39. وهاد لا فالور هادي انفيريور ا 30 متر، يعني الا كانت انفيريور ا 30 متر اش غادي نجي نكتب هنايا الوغ. صافي. نجيو باش نشرح اناليزي باش نذكرها. قلنا باش تكون هاد لو صوت روسي، يعني سي بي خصها تكون سوبيريور اور ايكال ا 30 متر. يفيريفي حنا لقينا انفيريور ا 30 متر، يعني اش غادي نقول هاد لو صوت. صافي. effectué مالها dans ce cas. صافي. dans ce cas n'est pas russe. صافي. مفهومش؟ نتمنى يكون هاد لا كيسيون كيف جاوبت عليكم مفهوم، وخصوصا هادي صراحه، خصوصا هادشي اللي درت هنايا ضروري. غادي ديما انا هادشي اللي تندير هنا تنلخصو بواحد لا غولاسيون اللي هياش تكون عندي اكس دو تي، عندي ايكغيك دو تي، وعندي اش تي. هادو كاملين بيناتهم دي غولاسيون، يعني الا كنت عارف اكس ممكن جبد تي، ولا عرفت تي ممكن جبد ايكغيك، والعكس الا كنت عارف ايكغيك ممكن جبد تي، ولا كنت عارف تي ممكن جبد اكس. صافي.